شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله زينين. شباب، اليوم نشوف لنا كم شغلة بالعالم. يعني هسه نفوت نشوف، اريد افوت واشوف شنو سالفة العين. عذرا شباب، طبعا التليفون يمي. هسه نفوت. ها، قمة القلب، نصير هناك نشوف. يمكن تسمعون صوت اليد. راح احاول ما اضغط، يعني ما بين. هاي يا شباب، اريد افتهم شنو سالفتها. لحظة، خل اجمع شوية موارد، ابغى اعرف يعني شو تسوي. ولو انا على شنو جاي ادور بكلامه، ما جاي تدفع، ما ادري ايش فيها. انا اظن عن تحريات ابو كلب. اظن انه شو اسمه هاي العين، اكو بيض، من كان اكو بيض هناك، بيض تكسر من ورا هاي شو اسمه، من ورا البركان، وبقى بس واحد نجا من هذين البيضات، طلع هذا. اظن هيك، غيرها ما ادري. والله اشوف هاي ندمج بيها. اوكي شباب، هسه شو صعدني من هنا؟ لحظة، من هنا، من هنا، ولا ما جاي ولا ما صار. اوه، هذا خوي اجا علي. هسه نشوف هذا، هسه ارمي عليها هاي. ولا ذيك عين شباب. الو، هلا علي. علي. تعال تعال تعال. هاي مو عين شباب؟ لا انا غلطان، بدي اشوف يمكن هنا عين. تعال تعال تعال. لا هذا هيك الخط بس مبين كنا عين. تعال تعال تعال، انا قمة القطب. بس اريد اعرف انه هاي شو تسوي هسه؟ داخل هاي. دا اريد اشوف شو السالفة. لا playground عادي. يم الباستل شو اسمه؟ ما شيء. بس نطلع عليه. اريد اعرف شنو هو الحدث. هسه هاي العين شو تسوي؟ اظن تنين هو الوحيد اللي ناجي اظن. هي هاي التحريات. ولا ظل صفنا عليه. والله ما ادري، هي على نهاية ال season اظن. لا. والله ما ادري، انا بس شوف شنو السالفة. نلعب الحرب العالمية، لا هو بس العودة نلعب الحرب العالمية. خلبني شوية. غلط. ادخل، يلا اطلع اطلع. هاي تسوي العودة للمقصد. نلعب الحرب العالمية، تعال. وجدت انا ما توجد. هذا المركز، okay. نلعب الحرب العالمية. طبعا شباب راح نجالد انا وياك، نشوف جلد. والله شفت ليش ما اقدر اقمز. هذا علي. تعال تعال، خلاص يلا. والله lag عندي اسطوري. خلنا نطفي الواي فاي مال التليفون. احتمال على فجأة، لان ما راح اطول بالفيديو شباب، لان احتمال على فجأة ان الكهرباء ضعيفة فيدخل UPS، رأسا ندخل الليل وتطفى الدنيا. ping 165، 131، 131، 130، 144، 149، يعني ping زبال بين قوسين. لا لا. انا ما مختار هذا ال skin، مو كلش عاجبني. لا حاط مال كاس العالم. يلا طلع انا الغرف. الله جيب ال heavy sniper، جيب ال bomb، جيب ال scar، جيب الميني. طبعا انا استعمل شباب ميني احسن من السير، لان السير تنتظر شوية لما شو اسمه يهيلك. لا الميني اسرع وبسرعة شو اسمه زيادة 50. الله يشوف شباب، شباب تسمعون اشياء يعني بيت عادي، لان قاعد ببيت يعني شلون؟ انا اصور احسن من ما كل شيء ما اصور ابد. تعال holy shit. Holy shit يا رجال. الله يا انك ويرع. Oh my god. كلب خلط، كلب مال خلط. في كلب loot وفي كلب خلط. هو كلب الخلط. تنزل دق على خشمك تنزل. خش والله. No no. اوه والله اندفعت، ما ادري شنو تشيل دفاعي. الله بيت على خشمي. اوه، معرق شباب. طبعا هو لاعب قديم يعني. الو، تلعب season ايش قد؟ انا ثاني؟ الاول لعبت game واحد. انا لاعب season نهاية الرابع، لعبت من game الى 3 واجا season شو اسمه الخامس رأسا يعني. كافي، مو مرتين تقتلني وانا ما قلت ابد. والله دمك one shot. اوه، one shot، انت دمك one shot. 4. اوه، 4. الله، جاي جاي جاي، اطيحك اطيحك حمبا، اطيحك اطيحك. لا، ما خليك دمي. ابلع. اوه، دم مجد 110 وما مات البيرق. ابلع كاب. اوه. خلاص، اكو اوقات ما بتشوفك فيها X اخضر لو احمر يا ورع؟ اخاف لين من بعيد. لا، انت كلش ملقلق. ما انك تاخذ high ground. والله خسي. يابا شو خلصتينا ايه؟ اوه، لا طبعا ده افصل. لا والله ما انت بس شو اسمه. تنزل دق على خشمي. والله شد، المفروض تجي بيك وتموت بس ما بعدك اثنين. بس اثبت يا اخي، اثبت. باع الورع يقول انا دمي one shot. 70. هيا. همبو انزل دمك one shot. كذاب دمك. شارب جزء. تعال بالبكاك. تعال دق على خير. ايش عندك سلير ماخذ؟ لا ماخذ جوك جوك راش ماخذ. هو اللي المفروض بيك. المفروض راح الضحية بس لا تجينا. والله شوف روح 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 اسرع والله هيل الورع. هيا والله دمجتك. ايش قد دمك؟ 90. المفروض هيك ابدأ. ها تبعد عنه. غيرت بعد. بس المهم هو يسمعه. Holy shit فول. بلكي رسبن يمك. ما اظن. اقول لك عين ابو طلال اسكت. خلنا بروح لهذا الويرة. لا يا شيخ. Homie shit. مو holy shit homie. اطلع. اقول والله ملقلق شباب. لا ما مدمج، دمي 100%. هاي الشباب شاهدين. والله شكل الرجال فصل. غير. ايه صار. اسكت. بين انا هم زبال. بينج زبال وش اسمه. هاي دمجتك. بس ما ضمنت. بس من الاحتمال انه انجلي. موت شنو ما تموت؟ لا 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 7. ولا حق مبنك. والله ما مبنك. وايم الزبال. هاي شوف انا مأيم عليك ما تجي بيك. اريد اجيبك. تخسي والله. قاعد اطقطق عليك. يلا وعرق عرق شباب عرق. والله لازم. اوه شيت، شلون قتلته ما ادري بس قتلته. شلون قتلته ما ادري شباب، لا حد يقول لي شلون قتلته. طب لا نبرس بنا يمنا. والله المفروض تموت انت. اي ping ترى مدمجتك 110. نبني له شباب شلون يعني مثلا؟ انا ما اقاوم المنوب. Holy shit. حمبي ما صعد. لا جاي يعشق. ابلع. والله بس شوية خليني اعرف صرتك مجهول قالت على القمر. من 20 كيلو لو كم؟ 20 كيلو. من احتمال تطلع عندي كهرباء او 15. 15؟ اي لان احتمال كبير تطلع عندي الكهرباء. 77 77. دمي. دمك بال pickaxe هسه جايك 77، 110 يمكن. دمك كبير. بال pickaxe والله بال pickaxe اليوم. دمي كبير. هاي دم 50 جاي. هسه اشربوا تبيع صار 14. تعال ربي. لا. اوه اوه نازل. لا. على العام. انا جالس وينك يا noob يا noob يا noob. المفروض ان نطلق او لا اجيبه. هم لا دمجك واحد. اوه دمي نص shot. دمي 50 و54. اوه سمع بهالسالفة وجاني دمي صار 17 بقندران. Oh my God. بقالك الله هناك يا اخي، بقالك الله هناك. هو بقال 4. ما راح اخليك. قال يد ما بيها انا غيرها. اصبر اصبر خل اغير اليد. اصبر يا noob. ما تجدي روحك. اليد اليد يا الله اليد جاي تروح لليسار شباب. غيرت. اليد تروح لليسار. فوق. ابلع بنت السلة قال والله. اوه ابلع. بقالك الله اجيبه حتى تقتلني مرتين، مرة مرتين. اجيبه يمديني حتى لو 3 يمديني، حتى لو ولا مرة. حلو وصلت؟ مين تنفصل شباب؟ وات الدرجة شبيه؟ اختصر يمكن ما قمت ادوس دقم هيك عليك يا الله. اوه فرصة شباب، وبس نقول لكم لهنا وصلنا لنهاية الحلقة، وبعد نقول لكم مع السلامة.